صباح مباركة يا عريس، يا مقطع السمكة وديلها. وقعت البت مرتين يا ولد. بنت مين اللي وقعتها مرتين؟ ما دي مراتي اساسا. انت بتكلم مين علي بيه؟ مالكش دعوه يا شعبان. طب سلم لي عليه الله يخليك. بتكلم مين يا جميل؟ ده علي. سلم لي عليه. ايوه علي حبيبي، بص انا عايزك تعيش حياتك، استمتع بحياتك. لا مفيش حاجة يا علي، ده كلب جنبي. اي بص يا علي، بص يا حبيبي، انت في شهر العسل، عسل. اشرب بقى. ما انا شارب المر يا جميل. هو ده الاستاذ جميل؟ مالكش دعوه يا شعبان. يعني هو ده الاستاذ جميل؟ ايوه يا شعبان. طب سلم لي عليه والنبي. بص لا يهمك لا شغل ولا جورنال ولا اي حاجة. كتر خيرك يا جميل. انا هقول لك حاجة يا علي، انا هبعت لك اختي ميسون بزيارة حلوة قوي. والنبي والنبي والنبي. لا والنبي بلاش الزيارات الزباله دي يا جميل. لا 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 لا، ازاي؟ ده واجب يا علي. طب بص خد ميسون عايز اتكلمك. لا يا سيدي، بتشد التليفون من ايدي، ثانية واحدة يا ميسون. يا علي. خد جميل عايز يسلم عليك. حبيب قلبي. نور عيني. ايه ده؟ انت مال صوتك ناعم وحلو كده ليه يا استاذ جميل؟ وانت صوتك يخشن خالص يا علي. هو انت متأكد ان انت جميل يا جميل؟ ده انت اللي جميل يا قمر. عندك واتساب؟ لا انا عندي جبنه رومي وممكن ابعت لك معاه عمود لانش. لا حول ولا قوه الا بالله. ده مفيش حته في السرير انام فيها. الوليه اتجننت بعد ما سبتها. يا رب يا رب، ما كنت عايش لوحدي زي الفل. دي بتشخر اكتر من الاول. هو جرى لها ايه؟ يا سلام على حبي وحبك، وعد ومكتوب لي احبك، ما بنامش الليل من حبك. يا سلام على حبي وحبك، يا سلام على حبي وحبك. يلا يا لولو يلا يلا كل. اوعى توسخ ايدك، انت تاكل وبس. نفسي اساعدك يا حبيبتي، ما تسيبيني اساعدك. فشر، معقولة يا علي تمد ايدك في المطبخ وانا موجودة؟ يا حبيبي انت متجوز انثى، عارف يعني ايه انثى؟ يعني تنسى خالص ايام العزوبية دي. يعني من النهاردة انت الملك وانا جارية تحت رجليك. قصدك انت الملكة وانا فارس احلامك. انت حتة السكر اللي بتحلي ايامي. علي سكر
سكر حلوة الدنيا سكر ترارارارا سكر حلوة الدنيا سكر ترارارارا ليلى يلا نعيشها ليلى ليلة فيها الدنيا جميلة زي السكر. الله علينا يا لولو، الله علينا واحنا ملزقين كده. يبقى يا علي مش هنا، استنى ما نغسل الاطباق الاول. قوم يا علي قوم، بقينا العصر، بقالك اسبوعين على الحال ده يا علي، مش ممكن. انت مقضي الاجازه كلها نوم. عايزة ايه انجع الصبح؟ ما اسمهاش الصبح يا علي لاننا بقينا العصر. طب عايزة ايه انجع العصر؟ عايزاك تصحى. اصحى ليه؟ اعمل ايه؟ هو في لازم يبقى سبب علشان تصحى تقعد معايا؟ مش لاقي حد ينكد عليا. قوم بقى يا علي. لا نام يا علي، نام ان شاء الله تنام للعشاء، ايه رأيك بقى؟ بس ده مش مكان للنوم. ما هو انا دخلت عليكي بالليل لقيتك نايمة زي الشجرة المقطوعة ومش لاقية بلدية تشيلها. بصراحة ما رضيتش اصحيك. يا حبيبي اكيد كنت خايف تقلقني. لا خفت منك. نعم. اصل صوت شخيرك كان جاي باستاد القاهرة. يا سلام، اللي يسمع كده يقول انك ما شاء الله لما بتنام بنسمع سيمفونية بيتهوفن العاشرة. ما انت كمان يا علي مناخيرك محتاجة قطع غيار. انت ايه عايزة ارجع الصبح؟ سيبيني اكمل نوم بقى. كمل نوم يا علي براحتك، بس جوه في اوضه النوم، ده مش مكان نوم، جاي لنا ضيوف. لما يبقوا يجوا هبقى اقوم انام جوه. ده مين الرمة دول؟ هم دول الضيوف. قوم بقى قوم. حتى الشقه اللي اختي بقت حلوه. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، أهلاً وحشتوني. أهلاً بالعروسة. يا اختي حلاوتي وبقيتي قمر. بتعملي ايه؟ إيه يا هبلة، إيه اللي أنت عملتيه فيها ده؟ في ايه؟ بقرصها من ركبتها عشان احصلها في جمعتها. تورثي كل دي قرصه وبعدين تورثيها في ليله دخلتها، مش بعد ما اتجوزي ب 13 سنه. يا حبيبة قلبي دي عاملة ريوبننج. اسبوعين يا مفتريه وانتوا لا باب ولا شباك يتفتحوا. ها اسبوعين ما شفناكيش بتعملي الري بتاع اللي قالت عليه ده. ها ده حتى البلكونه ما بتتفتحش بتنشره. طب بتودوا المستهلك فين؟ بلاش اشرب بقى يا هبه. حسادة وإحنا مدورة قد كده، هتموت عشان تتجوز وتعمل فرح من أول وجديد. اعمل فرح تاني؟ هو انا كنت عملت فرح اولاني اساسا؟ ده انا اتكلوت كده. ما تسكتي بقى يا هبه، خلينا نركز شويه. أيوه انجي قولي يا حبيبتي قولي على كل حاجه بالله. من الأول لا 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 من الأول كله. التفصيل الممل. يلا كله كله. أيوه يلا كله؟ أيوه كله. طيب ايه بالراحه عليا شويه بس. قولي هقول حاجه. ايه؟ لسه ما نطقتش يا كاميليا. استني كمان. استهدي بالله استني يا حبيبتي، السربعه استني. دي. اتفضلي يا حبيبتي قولي. الميكروفون معاكي قولي. بصوا بقى. ايه ده؟ كلنا جايه لنا مسجات في نفس اللحظه؟ الله، سمير بعد بيقول لي بحبك. وانا كمان. علي بعت لي رساله بيقول لي وحشتيني يا انوش، مع انه لسه خارج. وانا شعبان بيقول لي بحبك يا بقره وانزلي البلد عشان عمك لقى حتتين اثار تتصرفي فيهم. وانتي؟ انا ايه يا كوكي؟ الله يا حبيبي يا حسين. ايه قولي. لا عيب اتكسف بصراحه يعني. بتتكسف. بس لمعلوماتكم بقى، اللي قاعد في العياده سمير وعلي وشعبان بس. كده يا كوكي بتكدبي علينا؟ لا ما بكذبش والله، هو اكيد هيبعت لي، بس يعني بعد ما يخلص الغدا، اصل ميعاد الغدا بتاعه. انا مبسوطه قوي. اكيد علي جوزي حبيبي هو اللي كرف على جوازاتكم وخلاهم يبعتوا المسجات الحلوه دي. قولوا لي ميرسي بقى. ميرسي يا حبيبتي.
ميرسي على ايه يا اختي؟ انا اصلا شعبان رومانسي كده كده، مش محتاج حد يزقه. نيلي. ايه ده؟ انت هتفضلي قاعده وموخمه كده طول اليوم؟ في يا حماتي، بس انا مش موخمه ولا حاجه، ما انا نشيطه اهو بلعب حرنكش. مامي تعالي العبي معانا كورة. دي بتتريق يا سوني. انا تعبانه وقرفانه والنبي ابعدوا وسيبوني في حالي. مامي انت بتاكلي ايه؟ تاكل حرنكش. ده دلع بقى. بقول لك ايه، ده انا طبخت وخلصت تنظيف الشقه وانت لسه قاعده مطرحك. والله مش بتدلع ولا حاجه، مش عارفه، حاسه بقرف. قرف؟ ومين اللي قرفك بقى؟ في حد قرفك؟ نكلم لك دكتور سمير طيب يا مامي؟ لا يا حبيبتي ما تتعبيهوش. امال عايزه ايه؟ مش عارفه، نفسي في حاجه حرشه كده، نفسي في رنجه. نعم، رنجه. تكونيش بتتوحمي يا انجي؟ لا الشر بره وبعيد. لا وحم ايه؟ يعني ايه وحم؟ يعني مامي في بطنها بيبي. لا مفيش بيبي. لا، وحم وقرف يبقى اكيد في بيبي يا انجي. لا ما فيهاش بيبي يا حماتي، ما فيهاش بيبي. لا فيها بيبي، فيها بيبي.